الله. السلام عليكم ورحمة الله. آخر 4500 زوج، اللي ياخذ الكمية كلها الزوج ب$2 فقط. تعال شوف، طبعا هذه مجموعة من الموديلات كلها بدون علبة انطيك اياها، يعني حتى اللي جايب العلبة انا راح اطلعها من العلبة. بضاعة مختلطة كلش حلوة. شوف رجالي قياسات 39 الى 44، مختلط موديلات. راح اغلف لك اياها بهالطريقة هذه، انطيك اياها بهالطريقة. طبعا هنا انا عندي مجموعة بها علب، هاي وراك هم مجموعة بها علب، كل هذه ب$2، ب$2، 4500 زوج. اللي يريد اقل من كل الكمية ابيع لي اياه ب$2.5، لكن اللي يشلع الكمية كلها بالمستودع ب$2. رجالي مختلط قياسات 39 الى 44. البضاعة كلش حلوة، موديلات كثيرة، هذه كلها موديلات رجالي. شوف البضاعة شلون حلوة، شوف يا ربي شايفين ألف خير إن شاء الله، ما شاء الله. شوف شوف روعة. رقم الواتساب بالنسبة لجماعة اليوتيوب، رقم الواتساب خلي لكم اياه بالوصف، تتواصلون واتساب. شوية اتأخر بالرد لكن نرد على كل الرسائل. شوف البضاعة شلون حلوة، انطيك ضمان ولا يوجد اي مشكلة بالبضاعة. موديلات هواية، كلش هواية عندي موديلات. هذا قسم من الموديلات، هذا قسم هنا. طبعا اكو كم قطعة طالع بيها فرو، اذا تقول لي ما اريدها عادي ما انطيك اياها. وعندي بعد موديلات هسه اجيب لكم اياها. هاي موديلات كلها شوفوها. هاي كل الموديلات، كل هاي الكراتين، كل هاي الكراتين. بس اجهزكم بدون علب، لان عندي قسم بالفعل هو جاي بدون علب، فكله راح افتحه انطيكم اياه بدون علب. شوف شوف هذا الموديل، هذا شوية وسخ منه. بعد اكو خير من الله موديلات. شوف هذا، شوف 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 باوع، شوف الموديل هذا. هنا انا هم عندي موديلات، هنا أنا هم عندي. هذا بوت، هذا ايضا بوت، اكو بي فرو اكو ما بي فرو. خاف واحد يقول لي ياسر ما عندي الفرو، ما عندي مشكلة. باوع 39 الى 44، موديلات مختلطة. هذا قد قياسه، هذا شكله يمكن 36 37. الا حد كله رجالي، هذا بالصدفة طالع واحد نسائي. شوف الموديلات، هذا الكرتون اعتقد كله هذا الموديل. لا لا مو كله هذا الموديل، كله بدون علب. يعني هذا راح انطيك اياه بهالطريقة هذه، طلع لك اياه بدون علب وانطيك اياه بهالطريقة هذه بكيس. شوف الموديل هذا شلون حلو. شوف هذا روعة روعة صراحة الموديلات. هذا بوت، شوف شلون حلو. هذا نفس اللاب 6 صحيح؟ لا لونه مختلف. باوع باوع، هذا الصمغ مالته شوية مبين منه، شوفونه حتى خالك سهم عليه حتى تشوفه. شوف صراحة بضاعة كلش حلوة، كلش حلوة. أنا نفس حقي، هذا نفس اللاب 6. اي خلنا نشوفه، شوفه ب$2 عمي بلاش صراحة، شروة بلاش. 4500 زوج. زوج بدولارين. طبعا مو كل البضاعة هاي، لا، هاي جزء من عندها وجزء هنا خاله برا اني. هاي البضاعة شوفوها، هذه رخيصة جدا، تنزيلات رجالي، الزوج بدولارين، بيع كل الكمية. شوف الموديلات، شوف التغليف مالتها يجي بهالطريقة هذه. شوف البضاعة، شايفين؟ ألف خير والسلام عليكم ورحمة الله. أول واحد يحجزها على الواتساب شايف ألف خير. أنا موجود بالمستودع، وحتى اللي يريد يستلمها داخل الصين أهلا وسهلا به. شايفين؟ ألف خير يا رب.